اشيلك من. بص، مش انت كنت عايز ان احنا نتجوز على طول؟ ازاي يعني؟ يعني دلوقتي الخطه كانت ان انا اتجوز شادي؟ ما تجيبيش سيره شادي. حاضر، اتجوز ابو البيبي، بعدين استنى 9 شهور اولد، بعدين نتجوز انا وانت. دلوقتي لا، احنا ممكن نستنى 3 شهور بس يا طارق وبعدين نتجوز، يعني نبقى وفرنا 6 شهور واتجوزنا انا وانت. ارجعي مكانك يا طارق، ارجعي مكانك بدل ما اقسم بالله حبسك. امشي. حاضر. شفتيه امتى ده؟ من يومين. وما قلتليش ليه؟ ما انا ما كنتش هعرف حد خالص. حضرتك تجيبيه يبات في البيت من ورايا. ما انا كنت هقولك يا جوجو. جوجو في عينك. هتقولي لبنتك ايه؟ هتقولي لها ان ابوكي اللي عمرك ما شفتيه طلع سيادة القبطان؟ بس احنا كنا مستنيين المسلسل يخلص عشان نفاجئك. انا هتصرف يا جوجو. تتصرفي؟ يا ريتك بتعرفي تتصرفي. اهو ضحك عليكي يا حلوة تاني، جه وبات معاكي ومشي ومش هتشوفي وشه تاني. على فكرة ده اتغير خالص. الواد ده ما يدخلش البيت هنا تاني إلا إذا كتب عليكي واعترف ببنته وشال شيلته، وإلا مش عايزة أشوفه في أي حتة أبدا، ولا حتى في التلفزيون. طيب حاضر فاهمة. أنا مش عارفة أنا عملت إيه في دنيتي، بس يا رب ليه بس يا رب تديني البت الهبلة دي؟ على فكرة أنا مش هبلة. اخرسي. حبيبي انت ما نمتش من امبارح، لازم تريح شويه. انا هتجنن. كلنا مش مستوعبين، بس ما تحملش على نفسك اكتر من كده يعني. بابا عايزني اطلع بيان انفي فيه اي صله زين بالاوتيل، انت متخيله؟ بيني وبينك البيزنس ما فيهوش هزار، واحنا مش عارفين ايه اللي حصل لغايه دلوقتي. طب ولو حد من اهله شاف البيان ده اقول له ايه؟ انا كمان لحد دلوقتي مش لاقي اخوه عشان اقول له اللي حصل ده. انت مش فاكره اخو زين ده كان اسمه ايه؟ هو زين كان ليه اخ اصلا؟ كان ليه اخ كده بس ما بيتكلموش بقالهم سنين، مش فاكر اسمه. انا ما عنديش اي معلومات عن الموضوع ده. انت عارف انا وزين ما كناش بنتكلم كتير يعني. لا يا شيخ زين ما تصعبهاش عليا وعليك، خلاص الموضوع انتهى. الموضوع ايه ده اللي انتهى؟ العقد. العقد اللي كنت هلبسه في المشوار اللي احنا رايحينه النهارده مش لاقياه. انا كده لما ببقى مخضوضه دماغي بتقعد تودي وتجيب في حاجات تافهه. النهارده؟ مشوار فرح، محاضرات المأذون والشهود وكل حاجه. احنا هنعمل كده فعلا النهارده يا نديم؟ احنا لسه فوقنا من اللي حصل امبارح. احنا مقدره المصيبه اللي احنا فيها، بس احنا اتفقنا مع فرح خلاص، ومهما كان اللي حصل ده مش هيمنعنا ان احنا نرتب البيبي اللي جاي. احنا ما صدقنا ان فرح وافقت. معلش يا شادي، احنا كلنا مضطربين ومش مستوعبين. ده حقيقي، نديم ما كانتش مستوعبة إنها هتدخل تاني موقع الجريمة. طارق، بقول لك يا حبيبي فكك من اللي انت فيه ده عشان ورانا شغل. ايه اللي انا فيه؟ انت بتتكلم على موضوع فرح دي بقى؟ ولا في دماغي طبعا. عادي يعني، خطوبات كتير بتتفركش، الدنيا ما بتقفش. ها تصدق وتؤمن بالله انا ما افتكرتهاش غير لما انت جبت سيرتها. طارق. ازيك يا دلال؟ أنا تمام الحمد لله. ينفع ادخل؟ يعني على الاقل ابارك العروسه. طبعا يا طارق، طبعا اتفضل. كده كله تمام. ألف مبروك يا جماعة. اتفضلي بقى يا عروسة امضنا هنا. مبروك يا عروسه، بالرفاه والبنين ان شاء الله. هو مش انت اللي ماسك الامن عندنا في الاوتيل؟ ايه ده؟ انت؟ أيوة، ما هو شادي يبقى جوز أبو وابن بقى صاحب طارق، خطيب فروح. خطيبك؟ ما تركزش. طارق عايزاك في كلمة جوه لو سمحت. طارق يا حبيبي، انت عارف انا بحبك قد ايه؟ مجوزها ابن صاحب الاوتيل اللي انا بشتغل فيه وبتحبيني، امال لو ما بتحبنيش كنت هتعملي ايه؟ والله العظيم صدفة وحياة فرح بنتي. صدفة؟ حاجة ما ينفعش تحصل في الافلام ولا المسلسلات وعايزاني اصدق. عيب كده يا طارق، ما ينفعش تتكلم على فرح كده. وبعدين انت شعرفك ان احنا بنكتب الكتاب النهارده؟ انا والهانم مشهورين جدول مواعيدنا مع بعض على الموبايل عشان الخطة. جالي النوتيفيكيشن من ساعة
جوازي انا وشادي. سوري ما جددناش الحمام بقالنا كتير. لا خالص، ما تقوليش كده. طارق خطيب فرح، نادين مرات شادي. فرصة سعيدة. انا اسعد. اهلا وسهلا. أنا محرجة منك جدا، بس أنا ممكن أطلع أشرب سيجارة في البلكونة؟ طبعا طبعا طبعا، اتفضلي. ثانك يو، بعد إذنكم. ايه عينك؟ بص يا طارق حبيبي، اهدى كده عشان نعرف نفكر. الناس اللي ورا دول ملهمش اي ذنب في اي حاجه، فخلينا نبقى عاقلين عشان نتصرف صح. ربنا يهديك يا حبيبي. منورين يا جماعه، منورين. البقاء لله. سوري. البقاء لله. في الاستاذ زين. الله يرحمه، كان صاحب شادي قوي. انت كنت تعرفه؟ اللي اعرفه عز المعرفه. كان مدير شاطر قوي، بس للاسف بقى علاقتي بيه ما كانتش قويه زي شادي. انت هتقولي لي فندم؟ بص يا مدام نادين، من غير كلام كتير كده يا ريت تلمي نفسك بدل ما جوزك اللي هو بقى جوز خطيبتي دلوقتي يعرف اللي انت بتعمليه. وصدقيني انا لو اعرف ده بدري شويه ما كنتش هتردد لحظه ان اهد كيان الاسره السعيده ده فوق دماغنا اللي فرح عايزه تسيب لها ابنها. وانت بقى بتعمل كده عشان كيان الاسره السعيده ولا عشان ما تلبسش البيبي؟ الف مبروك يا عريس. الله يبارك فيك. السلام عليكم. يلا يا نادين. يلا روح. طيب احنا يومين كده والعقد يتوثق وبعدين ورقه الطلاق تبقى جاهزه. اوكي، فرصه سعيده جدا. احنا اسعد. احنا بكره اول يوم في السونار مش كده؟ مظبوط. طيب هنبقى موجودين ان شاء الله. باي باي. باي. طارق يا طارق، انت عارفه انا بكرهك قد ايه؟ اكيد انا اتجننت. ما هو انا لما اوافق على اللي انت بتعمليه ده لا واجي لك النهارده يبقى انا اكيد اتجننت. بص يا طارق، انا عارفه ان اللي حصل ده صعب عليك، ويمكن ما تكونش لاقي اي مبرر للي انا عملته، بس انت عارف انا جيت الدنيا ازاي صح؟ وما اتكسفتش احكي لك وما خبيتش عليك اي حاجه. واحده غيري كانت ممكن تقول لك ابوها مات ولا مهاجر ولا اي حاجه. انا كان قدامي فرصه انصف نفسي يا طارق وما استغلتهاش، ولو كنت استغلتها ولا عمري كنت هسامح نفسي ولا هسامح ماما ولا حتى هسامح ابويا اللي معرفوش. كنت هفضل طول حياتي مكسوفه من حكايتي اصلا، وما كانش هيبقى عندي ولا حكايه واحده اقدر اثبت بيها لنفسي قبل اي حد ان واحده زيي ملهاش اب تقدر تنقذ بني ادم تاني انه يعيش حياه طبيعيه بين امه وابوه. ماشي يا فرح، انا هعمل اللي مفيش راجل في الدنيا ربنا خلقه يوافق يعمله. احنا هنمشي على خطتك بجد يا طارق؟ بس بشرط مفيش مخلوق يعرف، والحمل ده اول ما يظهر عليك لازم تاخدي اجازه من الاوتيل. اوكي. مفيش مخلوق يعرف يا فرح، ولا حتى رضوى. اوكي، بس رضوى عرفت. ممكن تقولي لها ما تجيبش سيره لحد؟ حاضر. ينفع؟ ينفع، ميرسي. بس ربنا يستر. كنا بنراقب الغرفة، مفيش حد دخل أو خرج لزين. آخر حد كان عنده نادين، مفيش حد تاني من مصلحته يعمل كده. انت لسه قايله حالا انها خرجت قدامنا من عنده. أظن إن إحنا متأخرين جدا في القبض على نادين. زين كان اخر حلقه وصل لعاصي الغول، هو اخر حد كنا شاكين فيه انه على علاقه مباشره بيه. ولو قبضنا على نادين التحقيقات كلها هتتفتح للنيابه وبالتالي للمحامين بتوعها، وده هيبقى جرس انذار بيرن في الغردقه كلها ينبه عاصي الغول ان احنا بنقرب منه. ما كانش فيه أي علامات مقاومة، وهذا معناه إنه في حد بيعرفه كويس وبيدخل عنده كتير. نادين اضعف من انها تشيله من غير مقاومه وتحدفه من البلكونه. إذا زوجها اكتشف خيانتها ليه وأرسل حد يقتله. لا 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 لا، ده مجرد تخمين وانا ما بحبش التخمين في الشغل. مستر فؤاد، هذا الراجل هو ومراته يتعمل لهم ضبط وإحضار فوراً ويتحقق معاهم بليز.
الحقيقه يا فؤاد بيه انا متفق مع كل اللي بيقولوه دي. طيب يا شباب، كفايه نقاش لحد كده، وسيبونا افكر اشوف هنعمل ايه. اللي قاله طارق مظبوط، هو فعلا مصدق اللي قاله ضياء، لكن ده ما كانش السبب الوحيد انه مش عايز اي فضيحه لنادين، وده لان طارق عمل حسبه بسيطه. نادين زائد فضيحه يساوي طلاق، يساوي فرح تاخد منهم البيت، وده معناه ان طارق هيكون ما شاء الله على كتفه عيل في ليله الدخله. نادين مظلومه يا فؤاد بيه. معرفش، انا يعني جالي احساس كده فقلت اقول لحضرتك يعني، خفت نظلمها يعني. لو الغول هو اللي قتل زين يبقى دي فرصه كويسه قوي قوي ان احنا نوصل له. اما بقى لو ظهر دليل واحد ضد نادين يبقى احنا مضطرين